Bon، السلام عليكم l'équipe، صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله، كل عام وانتم بخير في حياتكم وحياتنا عليكم. كما شفتوا طلقت ال titre تاع por favor، كان différent ماشي كيما العياد الاخرين، parce que العيد هذا هو d'origine راهو différent ماشي كيما العياد الاخرين. جانا بهاد الحالة اللي رانا فيها، كورونا، الناس تموت، الناس كذا، préférيت يكون هاد العيد spécial، شغل في ال rythme تاع اللي رانا، واش رانا عايشين والناس واش راهي عايشه. كان بزاف ناس هاد العام ما جوزوش العيد مع الناس اللي يحبوهم. المفيد، والناس اللي قالت لي حموده clash كي صراله.